متوجہ زیارت اربعین انشاءاللہ پروردگار متعال بہت جلد وہ وقت لائے کہ نزدیک سے سرزمین کربلا مولا واقع کے روضے کے نزدیک کھڑے ہو کر اس زیارت کو پڑھ سکیں انشاءاللہ ہم سب کو بہترین مولا واقع کے جانثاروں میں اور دین کے دفاع کرنے والوں میں سے رب جلیل قرار دے۔ اپنی جانب سے آپ تمام احباب کی جانب سے، اول کائنات سے آخر کائنات تک آنے والے تمام محسنان اسلام ہستیوں کی جانب سے، جنہوں نے اپنے خون سے، اپنے قلم سے، اپنی اولاد سے دین مبین اسلام کی آبیاری کی اور کرتے رہیں گے۔ زیارت اربعین کی تلاوت کی جاتی ہے قربتاً اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی ولی اللہ و حبیبہ، السلام علی خلیل اللہ و نجیبہ، السلام علی صفی اللہ و ابن صفیہ، السلام علی الحسین المظلوم الشہید، السلام علی اسیر القربات وقتیل العبرات، اللہم انی اشہد انہ ولیک وابن ولیک وصفیک وابن صفیک، الفائز بکرامتک، اکرمتہ بالشہادہ وحبوتہ بالسعادہ واجتبیتہ بطیب الولادہ وجعلتہ سیدا من السادہ وقائدا من القادہ وزائدا من الزادہ واعطیتہ مواریث الانبیاء وجعلتہ حجتا علی خلقک من الاوصیاء فأعذر في الدعاء ومنح النصح وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة وحيرة الضلالة، وقد توازر عليه من غرته الدنيا وباع حظه بالأرذل الأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكاس وتغطرس وتردى في هواه وأسخطك وأسخط نبيك وأطاع من عبادك أهل الشقاق والنفاق وحملة الأوزار المستوجبين النار، فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى سفك في طاعتك دمه واستبيح حريمه، اللهم فلعنهم لعنا وبيلا وعذبهم عذابا أليما، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء، أشهد أنك أمين الله وابن أمينه، عشت سعيدا ومضيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا، وأشهد أن الله منجز ما وعدك ومهلك من خذلك ومعذب من قتلك، وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين، فلعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به، اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عاداه، بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك المدلهمات من ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين ومعاقل المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك
كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والهجة على أهل الدنيا. وأشهد أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع ونصرتي لكم معدة حتى يأذن الله لكم، فمعكم معكم لا مع عدوكم. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وأجسادكم وشاهدكم وغائبكم وظاهركم وباطنكم. آمين رب العالمين.